الله الله الله. شلون قايل؟ مو مالنا هذا صح؟ ابو هذا اي واحدة تحبها؟ هذه؟ فيتا هذه؟ فرنسية. نبي الشيري توميتوز، نبي هذا الفليفلة والصغار. هذه كلها انواع المشروم، في مقصص خالص. هذا الجاينت مشروم باخذ واحد اسوي فيه خلطة وايد حلو. بين هذول كلهم نوزنهم. لي خلي بس بالك علي، حطني ما بين امشي قلبي بقلبك. ويثوم وزعتر والاسود والبديان والكالاماري. حق الارابياتا بين فلفل اخضر وثوم وبصل وبديان ومشروم. انا زعتر وكاتشب وخل وطماط. هذا حق السباجيتي هايبه. اول شيء عندي باقي بوايت صوص، راح نحط الزبده، بعدين راح نحط هذه، وراح نحط ليمونتين وبصل ثوم بالخلطه وكزبره. فلفل اسود وملح، بعدين راح نقط الكزبره هنا والبصل والثوم بالقلاي. سباجيتي بس نخلطه كذي. هذا حق الدباجب، بصل بين الثوم، حطينا ربيان. هذا حق صوص القباقب، نحط فيه ربيان وذرة. الذرة بالصوص راح نحط هذا الوايت صوص. هذا الصوص نقطه. قطينا القباقب داخل. هذا هو انا الذرة كذي عشان نحطه فري. هذا ابوي مسويه، امي مسوي السمك، انا مسوي القباقب، كله سي فود. هذا وايد حلو. بيان في صويا فلفل حاطينه معبوس صح يبا؟ هوب حلو. ولا حط الذرة. في الخطوة تحطون الليمون، ليمونة كاملة ونص. طبق هذا ريزوتو، هذا سباجيتي، هذا ربيان. ننشب. تسلم ايدك ريزوتو. سوري ما قدرنا نحط كل شيء، مستعجلين. زينا حطينا في الميزان تشيز. اوف تسلم ايدك دادي. قعدت اوف. الحين بننشبه. اوه خلصنا. صار جاهز. اوب
بافالو. ايوه صففناه. ناخذ التشيري توميتوز اون سايد. اويل حطينا. روح. ايوه شوفوا الحين شلون ابوي يطلعها. يلا يبا يلا زتها. روح طلع. هذه حركة جديدة. موب والدم. تسلم ايدك حبيبي. حلو الاكل. شكله لا اليوم الاكل جخ الف. المرة يصير صحني مرتب مع صوت ابو يلا. صوص. الحمد لله خلصنا اكل. الحمد لله على العافية. الحين نبي شيء شوية هيلثي ويفيد من شخص عمره سنة لين 100 ان شاء الله. ويطول بعماركم، عمار اهلكم وعمار كل حبايبكم. نبي عسل يجبد علينا. نبي شيء مرتب وراقي وصحي. اسمه بي هاني سبون. قفشة عسل. تقوم الصبح تاخذها على الريج، تاكلها بعد الغداء، بعد العشاء، اي وقت تقعد بالك تاخذ قفشة عسل. قفشة خالصة بي هاني سبون. يا هاني جيب لنا. انت بنية تاخذينها معاك حتى بجنطة الميك اب بينحط بالسيارة بأي مكان تقدرون تحطونه وسهل. بس بطينها تلطينها. اخذ لنا بي هاني سبون الحين على واهلنا كلهم. بنات عمي جايينا، بنات عمتي اقصد جايينا. كل واحد يفر، كل واحد ياخذ له عسيلة شريك قفشة عسل. بنات عمي الحين كلنا بناكل بي هاني سبون. شوفوا شلون العلبة الباكجينج مرتب. تودونه هدية حتى حلو. طبعا هذا عسل سنوبر، عسل تركي طبيعي 100%. وفي هذا الباكج مالهم في 60 قفشة. يلا يا هاني، يلا يا هاني، يلا دلول خذي واحدة. خذي. ابوي جاي صلي تقبل الله. يلا هذه هي شفتوها؟ هاي 60 يعني حق استعمال شخصي. 60 حبة حق شهرين تكفي كل يوم واحدة. شذي تطلوها سهولة التفتيح. ايوه بس كلها هاني كلها. ايوه قلت لك 4 دقايق يبا يلا خطير على طول. تبينها بطلت اياها؟ لا كان حلو بطل. لا انا ما متعرف حلو بيور. بيور يبا هذا وايد. انا عسل جاز. تعرفين انه بيور لما تحسين هني في حاجه مثل شوفي عسل اصيل على قولة ابوي. راح الصبح يلا اشرب. يبا مع شاي. ابوي خذ. في صيدي يلا توش عليك. لا عجبنا. صدق حلو. رديت انا بطلبها قاعد. يبا عجبك؟ انا احب الريد حلو. وايد حلو. قولي لابوي اجيبها خلي يدزلنا زياده. دزوا لنا الشركة مال الشركة دزوا لنا. يعني انا اقول لك شفتوا؟ هذا منتج يستاهل انه تسوي له دعايه. حلو واللي جربه على طول ياخذ منه. يبا شنو قلت عنه المنتج؟ المنتج يفرض نفسه ما يحتاج أيوة. دعاية صراحه. من كذا ما هو حلو. نار مالت ابوي السكاكين.
الله نطق محفور الاسم. حلوة. وين اسمك؟ مريم؟ يلا اوف شيخ، ليش ما سويت ليبه؟ وش تبي؟